انا مش عارفه. طب غير ركزي يا غدا، قال لك ايه؟ هو بيقول طول الوقت بلاش حركه ايه ايدي. تعملي ايه ليه يا غدا كده؟ طب ما دي طبيعتي. بتكلمي كتير بايديكي ليه؟ بتكلم بايديا. بعبر بايديا. بتعبري بايديك. لو كلمت كده طب اجرب الكلام مش طب جربي كده الكلام هيطلع ولا مش هيطلع؟ هتلاقيني كل عامله كده. طب استني، فاكره عقدك؟ يعني مش كلها. طب ارفع ايديكي بقى يلا. يعني مش كلها بالظبط كده. كده هبقى فكه كده. بقى.